السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المرأة الحامل دايماً عندها عقدة ذنب بشهر رمضان المبارك وما بتعرف حالها إذا لازم تفطر ولا لازم تصوم. لازم تعرفوا أول شيء إنه ما في ولا أي دراسة بتثبت إنه الصيام ممكن يأثر على نمو الطفل، فكرمال هيك الحل الأنسب لهيدي المرأة الحامل إنه تمتحن نفسها، يعني بتجرب تصوم كم يوم، إذا حست حالها مرتاحة فهيدا الشيء كتير منيح، بتكفي بالصيام وبعد الإفطار بتنتبه إنه تاخد الغذاء اللي لازم تاخده، يعني ما لازم تنسى تاخد 3 حصص من الفواكه المتنوعة يومياً. وكمان الشيء الثاني اللي لازم تنتبه له هو السوائل، يعني العصائر أو حتى المي. أكيد ما بنحكي عن العصائر اللي بتحتوي على كمية عالية من السكر، عم نحكي عن العصير الطبيعي مثل عصير التفاح، عصير الليمون، فهذا الشيء كتير بيعوض لها نقص المي اللي خسرته. وفي حال حست حالها بالصيام تعبت، ساعتها لا، أكيد النصيحة إنه توقف الصيام وتفطر، لأنه هي أهم نقطة هي الديهايدريشن اللي هو نقص المي، ما لازم يصير عند المرأة الحامل. وهون بنوصل لختام فقرتنا لليوم، صيام مقبول وإفطار شهي.